النهاردة هنزرع نبات أخضر نقدر ناكله من غير تربة ومن غير شمس مباشرة باستخدام القطن وقل فخار بس. في الجزء الأول من السلسلة زرعنا الجرجير والحلبة وبذور الشيا على القطن، وكانت تجربة بسيطة ونتيجتها ممتازة. النهاردة حبيت أكمل بنفس الفكرة، لكن أضيف لها لمسة مختلفة تخلي التجربة أسهل وأجمل في نفس الوقت. الأدوات اللي هنحتاجها بسيطة جداً: قلة فخار، قطن أبيض، حب الرشاد، بخاخ ماء، خيط ومقص، طبق صغير نحط فيه القلة. قبل ما نزرع هنحضر بذور حب الرشاد بطريقة بسيطة لكنها مهمة جداً. ننقع البذور في شوية مية ونسيبها حوالي ربع ساعة. بعد النقع هتلاحظوا إن قوام البذور بقى لازج شوية والبذور نفسها نفشت. القوام اللازج ده بيساعدها تمسك في القطن بسهولة، وكمان النقع بيسرع عملية الإنبات بشكل واضح. في الأول نجيب القطن الجاف ونبدأ نلفه حوالين جسم القلة من الخارج، ونراعي إن اللف يكون متساوي، لا سميك قوي ولا خفيف. بعد ما نغلف القلة كويس نستخدم خيط ونربط القطن ربط خفيف لكن ثابت علشان ما يتحركش أو يفك. ولو في أطراف زيادة أو قطن مش مظبوط نقصها بالمقص ونسيب شكل القلة نظيف ومرتب. بس خلي بالكم من غلطة شائعة جداً: ما نبلش القطن قبل ما نلفه ونربطه، لأن القطن وهو مبلول بيزحلق ومش هيثبت. بعد كده نرش القطن بالبخاخ رشة خفيفة بالمية، مش لحد ما يقطر، بس يبقى مبلول وجاهز نستقبل البذور. وكمان غلطة ناخد بالنا منها: الإفراط في رش المية. القطن لازم يبقى رطب مش مغمور ولا بيقطر. الزيادة في المية بتخنق البذور وممكن تعمل عفن أو ريحة وحشة. رش خفيف أحسن من رش كتير. النصيحة الذهبية في زراعة المايكروجرين: راقب القطن مش الساعة. لو لسه رطب ما نرشش، ولو بدأ ينشف رشة خفيفة بس. الزراعة الناجحة مش في الكمية ولا في التكرار، لكن في التوازن. أنا اخترت القلة الفخار مش بس علشان شكلها جميل، لكن لأن الفخار مادة مسامية. المسام دي بتسمح بخروج رطوبة خفيفة جداً من داخل القلة إلى خارجها، ولما نملى القلة شوية مية الفخار يفضل يطلع رطوبة طول اليوم، وده يخلي القطن دايماً رطب ويقلل جداً احتياجنا للرش المية يومياً. دلوقتي نوزع بذور حب الرشاد المنقوعة على القطن. بفضل القوام اللزج البذور هتمسك بسهولة ومش هتقع. القلة دي تتحط في مكان فيه إضاءة طبيعية بسيطة إلى متوسطة، مش محتاجين شمس مباشرة. قرب الشباك أو في غرفة منورة كفاية جداً. حب الرشاد من أسهل وأسرع النباتات في الإنبات. خلال أيام قليلة جداً هتشوفي النتيجة. غير كده هو غني بالفيتامينات والمعادن، وبيحتوي على مضادات أكسدة، وبيساعد في تقوية المناعة وتحسين الهضم. علشان كده هو اختيار ممتاز للمبتدئين وللزراعة المنزلية. فأول يوم البذور بتشرب المية كويس، وهتلاحظي إنها انتفخت أكتر، وبتبدأ تظهر أول علامة إنبات: جذر أبيض رفيع جداً. في اليوم التاني الجذور البيضة بتطول وتبدأ تثبت نفسها في القطن، وفي نفس الوقت الساق الخضراء الصغيرة تبدأ تطلع لفوق. اليوم الثالث هو اليوم اللي الشكل بيبدأ يبان فيه بوضوح. الساق بتطول شوية وتظهر أول ورقتين صغار، دول اسمهم الأوراق الفلقية. في اليوم الرابع النمو بيبقى سريع جداً، اللون الأخضر بيبقى أفتح ونضر، والنبات يغطي مساحة أكبر من القلة. اليوم الخامس غالباً بيكون مناسب جداً للحصاد. الطول بيبقى من 5 ل 8 سنتي، والطعم بيبقى لطيف ومش لاذع قوي. لو سيبنا النبات يومين كمان هتبدأ تظهر الأوراق الحقيقية، وطعم حب الرشاد يبقى أقوى شوية، وده مناسب للي بيحب الطعم الحار. طول فترة النمو بنكتفي بملء القلة شوية مية، ولو حسينا القطن نشف نرشه رشة خفيفة بس. نقص الرشاد بمقص نظيف من فوق القطن،
ونستخدمه طازة على السلطة أو السندوتشات. نقدر نحصد حب الرشاد لما يوصل لطول حوالي 5 ل 8 سنتي أو بعد ما تظهر الأوراق الحقيقية. تجربة بسيطة، أدوات متوفرة، ونتيجة جميلة وصحية. لو حبيتوا التجربة قولوا لي تحبوا نزرع إيه في الجزء الثالث، وشاركوا الفيديو مع أي حد بيحب الزراعة السهلة في البيت. ما تنسوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلكم كل جديد في الزراعة السهلة في البيت.